لا عمي وما أدري لك زينب بشت تدري ايش قالت للعباس؟ زينب اخذت دور علي بن ابي طالب قالت لك جيبه من اليافا جيبه من اليافا اسمع جيبه من اليافا بس اسمع بس اسمع هذا البيت والنوب انتهي جبي شوف ايش قالت لك اخويا جيبه من اليافا فوفك الكفاخة جيبة من الياخة شوفك الكفاخة جيبة من الياخة وين الشمس العباس شوف زينب شزامطت لعز انتم سامعين شمس العباس شوف زينب شزامط قالت جيبة من الياخة اريد تسمعني شوفك الكفاخة العطوة ما مقبولة روح والعب جولة على الشاشة بروح كالشاشة.